سمع الله لمن حمده. سبحان الله عدد ما خلق في السماء، سبحان الله عدد ما خلق في الأرض، سبحان الله عدد ما خلق بينهما، سبحان الله عدد ما خلق وعدد ما هو خالق. سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم. سبحانك يا أقوى الأقوياء، ويا أغنى الأغنياء، ويا أحكم الحكماء، ويا أعز الأعزاء، ويا أكبر الكبراء، ويا ألطف اللطفاء. سبحانك يا عليم يا سميع، يا حكيم يا بديع. من كان